1 2 3 4. وفي هون مفتاح ثاني، هي مفتاح ثاني يا رحمة. السلام عليكم، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم أيمن تيوبر ورحمة تيوبر. واليوم يا جماعة احنا عند بيت سبونج بوب. طبعا المرة الماضية حكيت لكم إذا بدكم نكتشف شو سر البيضة ونكتشف إيش سر البراويز اللي موجودة، وأغلب الناس كتبوا لي في التعليقات يا أيمن خلونا نعرف إيش هاي الشغلات، أو يعني شوف اكتشفها. فأنا راح أكتشفها يا جماعة وأعرف إيش هي. طبعا يلا يا جماعة خلونا نروح. هذا اللي على اصبعي شايفينه يا جماعة، هذا المرة الماضية لما رحت وفتحت بيت سبونج بوب ما بعرف ايش اللي علق على ايدي، ريحه حشائش بحرية. شمي. والله اشياء غريبة هيك، ريحه كريهة شوي. طيب يلا ما بدنا نطول عليكم. اوه رحمه جايبه الباروده علشان نقضي على الاشرار. طبعا حاطه جواتها الطلقات ولا لا؟ لا الطلقات كانوا معك كانه. الطلقات هيهم يا رحمه، حطيهم عشان اذا اجوا الاشرار علينا. هي في معي طلقتين هون وفي معي هون كمان 4. هاي مرحبا، هل تسمعوني؟ سوري سوري سوري. يلا يا رحمة تعالي let's go. طبعا يا جماعة الرمز السري كلكم عارفين انه 1 1 1، وهاي لازم نلفها 4 لفات. 1 2 3 4. Wow شايفين يا جماعة؟ Wow. طبعا بداية البيت، شوفوا شوفوا صورة بسيط موجودة على بيت سبونج بوب، وفي هون بيضة كثير غريبة يا جماعة، أنا مش عارف شو قصتها. خلونا أول شيء نشوف البيضة. ألو هل تسمعوني؟ بسم الله. في صندوق يا أيمن. صندوق؟ سوري سوري سوري. والله يا جماعة في صندوق كثير غريب. طبعا هي البيضة، استني يا الله، البيضة في جواتها اشي بتحرك. طلعوا يا جماعة الصندوق. طبعا مغيرين هم، شكلهم جايين مغيرين اماكن الصور لانهم كانوا فوق. وهي الصندوق، كيف بفتح الصندوق يا رحمة؟ مقفل، مقفل بقوة، مقفل مقفل. لازم نلاقي المفتاح. المفتاح تبعه يا ايمن. خلونا ندور المفتاح هون يا جماعة. طيب خلونا نشوف هاي الصورة. اوه صورة بسيط يا جماعة بس صغيرة، هاي صورة كبيرة. لاحظت كيف اللي على الصور يا ايمن؟ ايش هذا يا رحمة؟ زي زي الحجار، زي حشائش بحرية. شمي ريحتهم، ريحتهم كريهة شوي. سوري سوري سوري. ايش هذا؟ مكتوب اني عراقي ما انضام. معقول هذا سبونج بوب العراقي؟ مبين عليه انه معصب وهيك وقوي. والله انك كفو يا العراقي، كفو يا العراقي. شوف كيف يهدد فيه. اني عراقي ما انضام. وين العراقيين؟ اثبتوا وجودكم. أين أنتم؟ خلينا نشوف هذا. What؟ شفيق القحطاني، مكتوب الشيخ القحطاني. سوري سوري سوري. الله عليك يا الشيخ، قاعد يصب قهوة. طبعا معروفين السعوديين بالكرم وبالقهوة وبالبداوة، الله حيهم الله حيهم. السعوديين أثبتوا وجودكم. معقول هذا أردني لبناني مصري؟ مش عارف هذا إيش جنسيته. بسيط هذا اللي هون. سوري سوري سوري. أيمن عند بيت سبونج بوب. مش كاتب. يا الله يا جماعة، صورة سبونج بوب الشرير. طلعوا طلعوا يا جماعة سبونج بوب الشرير. خلونا نشوف هاي. في اشي وقع على الارض يا رحمة. طبعا هي الصورة. يجب أن نحاصره. أين أنت يا شرطي؟ سوري سوري سوري. يا الله يا جماعة، هاي الصورة كثير شكلها غريب ومرعب. ايمن خلينا نشوف شو هاي الورقة. في هون اشي وقع يا رحمة، ورقة. What؟ ايش هذه رحمة؟ افتحي. خريطة يا ايمن. شو قصتها الخريطة هاي؟ شوف هيك بالعكس. ايش مرسوم عليها؟ هاي المفاتيح. اي مفاتيح؟ هاي مفتاح وهي والله. مفتاح. طلعوا يا جماعة، طلعوا، ركزوا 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 ركزوا. في هون صورة مفتاح، شايفينه؟ هيو هيو هيو، شايفين المفتاح؟ سي سي سي. كأنه قاعدين بيدلونا على مكان المفتاح اللي موجود تبع الكنز يعني. وفي هون مفتاح ثاني، هي مفتاح ثاني يا رحمة. أيمن هذول لازم ناخذهم، الخريطة والصندوق. طيب راح ناخذ الخريطة والصندوق معانا ونحللها ونعرف ايش قصتها يا جماعة، ولازم نبحث، لازم نبحث عن المفاتيح ونعرف لإيش. وفي كمان على الخريطة كثير كثير رموز وأشياء كثير غريبة يا جماعة، أنا مش عارفها صراحة. شو ضايل داخل بيت سبونج بوب؟ طلعوا يا جماعة الإشي الأصفر هذا، ملمسه كثير غريب أتوقع. سي سي سي. يا الله، أشياء كثير غريبة، ملمسه غريب جدا جدا يا رحمة هذا الأصفر. توقفوا جميعا. الشرطي الشرير يا أيمن. يا الله، شرطي الشرير. Yes، أحسنتي يا رحمة. سي سي سي. لن أأذيكم، فقط أريد الصندوق. سأعطيك الصندوق ولكن أريد أن ترجع لي المخطوفين. لا، فقط أرجع ما مجموعة من المخطوفين. Okay حسنا موافق، هيا احضرهم وتعال. شكرا على تحريرنا. شكرا على تحريرنا. ماشي الطيبة، وأخيرا عدتي. كيف حالك؟ الحمد لله. هيا هيا ادخلي ادخلي ادخلي. هيا أعطيني الصندوق. يلا سأعطيك الصندوق، هيا خذ الصندوق. رحمة اهربي بالصندوق بسرعة، شرطي توقف. لقد أخذنا الصندوق منك ولن أعطيك إياه. لن أحرركم خلودة وجيري. جيري وخلودة أنا راح أحررهم. وسيم المسا. يلا حبايبي أنا حررتكم، تمام؟ ديروا بالكم من الشرطي الشرير. وانتبهوا على حالكم وعلى دراستكم. كم like بدكم لهذا الفيديو؟ 100,000؟ 100,000 like أو أكثر. 100,000 like يا جماعة. شكرا على تحريري يا أيمن، لقد اكتشفت أسرارا كثيرة أثناء غيابي. يجب أن نحرر جيري وخلودة. Okay okay يا ماشا، إن شاء الله راح نقوم بتحريرهم. وإحنا حصلنا على خريطة سرية وصندوق داخل بيت سبونج بوب، وماشا الشريرة كانت هي اللي بتعمل بهاي الأشياء وهي اللي بنت بيت سبونج بوب. انتبهوا من الخريطة إنها خطيرة ولا تؤدي منطقة الأشرار. معانا سلاح وإن شاء الله إنه الأشرار ما راح يقدروا يمسكونا. يلا يا جماعة، وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. سلام.